بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو زي ما اتفقنا رح ناخذ بعض الكويستشنز والاكسرسايزز نحلها باستخدام اللوبس. نبلش باسهل سؤال وابسط سؤال. اذا جاني سؤال وحكى لي write a program to print number from 1 to 10، مباشرة انت رح تستخدم اي جملة من جمل اللوب، ان كانت for while do while loop، وراح تحل السؤال انك تقول طالما انه الرينج من 1 ل 10 معناته بخلي الانيشال فاليو بواحد، وهل بدك ال10 تنطبع؟ معناته اقل من او يساوي، بالاضافة لاس اوت ونطبع قيمة الاي. وهذا السؤال بديهي. طيب انت ليش ما حليته على الفور؟ ليش ما حليته على الواي؟ لانه السؤال ما حدد لي. اذا السؤال حدد لي حكى لي مثلا using while using do while، بدي انا اضطر احله باستخدام لوب ستيتمنت اللي محددها السؤال. طب كيف ممكن احوله للوايل؟ بدل الفور نكتب وايل. حكينا الوايل ما بتحتوي على سيمي كولن، اول شيء بيكون عندنا الكاونتر او الانيشال فاليو، والشرط داخل الواي، والانكريمنت ممكن انها تكون داخل البادي او مع الكونديشن نفسه زي ما شفنا في الفيديوهات الماضيه. طيب انطلب على صوره دو وايل، بكل بساطه بدل الشرط تحط دو، وعلى يمين الكيرل براكت زي ما اتفقنا بنحط وايل بالاضافه للسيمي كولن. طبعا امينو بحدد على اي ريبيتيشن ستيتمنت انت راح تحل السؤال، ما حدد بتحل على اي ريبيتيشن ستيتمنت بدك اياها، واكيد لما نعمل رن راح يعطيني نفس الريزلت. طيب السؤال الثاني write a program to calculate the sum of 10 floating point number using for loop. لاحظ هون السؤال محدد لي اني استخدم الفور لوب. شو بده السؤال؟ بده اعمل عملية حساب لجمع 10 ارقام، وهاي الارقام لازم تكون floating point numbers، يعني تكون ارقام بكسور. اول شيء احنا متفقين بدنا متغير نسميه مثلا sum، والانيشال فاليو تبعته بزيرو. ليش زيرو؟ لانه الزيرو هو عباره عن محايد الجمعي. طيب شو نوع هذا الفاريبلز؟ حكى لي بالسؤال انه بده يجمع floating point numbers، ما بده يجمع positive numbers او integer numbers، لا بده يجمع floating. فانا ممكن اختار الداتا تايب float او الداتا تايب دبل. وبما انهم 10 ارقام ومش محدد لي اني اخذهم من اليوزرز او لا، ممكن اني ابلش فور تبلش من عند واحد اقل من او يساوي 10، وكل ما علي اني اقول له sum plus equal قيمة الاي، واخر شيء اطبع قيمة السم، اني اقول له sum equal قيمة السم. لو عملنا ران راح يعطيني 55، لكن الذكي راح يعرف انه في خطأ في هذا الحل. ايش الخطأ؟ انه هو بده مجموع ارقام floating point، وانت هون الداتا تايب الخاص بالفور كان int، فالمفروض اني احوله لفلوت على اساس اني بجمع floating numbers. او ممكن انه العشر ارقام هدول اقبلهم من اليوزر، على فرض انه السؤال طلب مني حكى لي ask the user to enter this numbers. شو بدي اعمل في هاي الحالة؟ في هاي الحالة عارفين انه احنا بدنا نروح نعرف من الكلاس سكانر اوبجكت نسميه ان، ونقول انه يساوي new scanner system.n، ونعمل import لهذا الكلاس alt مع enter. والمفروض انه يكون في عندي نمبر، هذا النمبر راح اخذ قيمته من اليوزر. كيف بدي اخذها من اليوزر؟ ممكن اني اطبع مسج توضيحي اني اقول له enter float number او enter any number، وهذا النمبر اكيد راح تخزن بمتغير. داخل انه متغير اني اقول له num equal in dot next float، كون انا بدي اخذ رقم float. طيب هل راح اجمع الاي على السم؟ لا. مين اللي راح ينجمع على السم؟ راح نقول له sum equal قيمة السم القديمة بالإضافة لقيمة النمبر. ليش حكينا قيمة السم القديمة؟ لأنه أنا باللفة الثانية بدي أجيب الكرنت فاليو للسم ويجمعها على النمبر، لهيك إحنا خلينا الانيشال فاليو تبعت السم بزيرو. واختصارا شو ممكن نعمل؟ بدل ما نكرر السم، لا نقول له السم بلس ايكوال النم. طبعا الناس اللي مركزين بيقول لي هون فيش داعي انك تخلي الكاونتر اللي بلف هاي اللوب يكون فلوت، ممكن انك ترجعه انتجر. نعمل رن ونجرب. دخل 1.5 2.5 قيم عشوائية، راح يطبع لي بالاخر الريزلت. السؤال اللي بعده بحكي لك write a program that asking the user to input positive integer، بعد هيك تشد print the multiplication table of that number. ايش يعني؟ يعني راح اخلي اليوزر يدخل لي رقم معين، وهذا الرقم لازم اطبع جدول الضرب الخاص فيه. اول شيء احنا عارفين object لياخذ القيمة، شو بلزمنا؟ بلزمنا variable، وهذا الفاريبل راح يكون فيه الرقم اللي احنا راح ناخذه من اليوزر. وبمسج توضيحي ممكن نقول لليوزر enter positive number، وبعد هيك راح نقول له انه num يساوي in.next end. طيب جدول الضرب بديهيا انه راح يكون من 1 ل 10، فراح اعرف for حسب انت ايش بتحب تعرف. راح تبلش من عند الواحد الاقل من او يساوي العشرة. طيب كيف ممكن نطبع جدول الضرب؟ انا بدي اقول له مثلا انه مثلا 1 ضرب 1 تساوي 1، 1 ضرب 2 يساوي 2. طبعا الواحد على فرض انه هو الرقم الصحيح، دخل 2 حتكون 2 ضرب 1 2، 2 ضرب 2 راح تعطيني 4، وهكذا. بعرف الكلام كثير بسيط، لكن بدي اياك تستنتج القاعدة. شو القاعدة؟ القاعدة انه اول شيء بطبع الرقم نفسه، بعدين الاوبريتور الخاص بالضرب، بعد هيك راح اطبع رقم. هذا الرقم راح يكون 1 بعدها 2 بعدها 3 بعدها 4. مين هو هذا الرقم بالضبط؟ هو عبارة عن الكاونت، وبالاخر راح اضرب الرقمين هدول ببعض. خلينا ننفذهم.
راح نقول له اس اوت. اول شيء قلنا راح نطبع الرقم نفسه، بعد هيك راح نطبع انه في بيناتهم اشاره الضرب، وبعد اشاره الضرب راح نحط قيمة الكاونتر، وبعد هيك راح يكون الريزلت. راح نقول له ايكوال قيمة ضرب النمبر مع الكاونتر، فراح نقول له بين اقواس نم ضرب الاي. خلينا نجرب ونعمل ران. قال لي دخل رقم بوزيتيف، بدي ادخل له مثلا 5. لاحظ طبع لي الملتيبليكيشن الخاص برقم 5. اذا رحنا عملنا ران ودخلنا رقم ثاني مثلا 10، راح يطبع لي الملتيبليكيشن الخاص بال10. خلينا نشوف السؤال اللي بعده. السؤال كالاتي: Write a program to find the factorial value of any number entered through the user. شو معناته هذا السؤال؟ معناته إنه بدنا نطلع قيمة الفاكتوريال أو ما يعرف بمضروب العدد لأي رقم ممكن إنه يدخله اليوزر. للناس اللي مش متذكر شو هو مضروب العدد، أنا لما أحكي لك مضروب الأربعة عبارة عن كم؟ مضروب الأربعة عبارة عن 4 ضرب 3 ضرب 2 ضرب 1، يعني الرقم ضرب الرقم اللي أنقص منه بواحد، واللي أنقص منه بواحد، وهكذا. بالآخر حاصل ضرب هدول الأرقام راح يعطي لنا نتيجة معينة، هاي النتيجة أنا اللي بدي إياها. يعني لما أقول لك مثلا شو مضروب الخمسة، بتقول لي هي عبارة عن 5 ضرب 4 ضرب 3 ضرب 2 ضرب 1. واكيد انت بتعرف الواحد حطيته او لا راح يعطيك نفس الريزلت، لكن هاي هي القاعده بشكل عام. طيب شو الناتج؟ الناتج راح يكون كالاتي: راح تضرب 5 ب 4 راح يعطيك 20، 20 ب 3 راح تعطيك 60، ب 2 120. فالمفروض انه اكتب برنامج يدخل لي الخمسه يطبع لي 120. بالنسبه للاربعه كم راح يطبع لي؟ 4 ب 3 12، 12 ب 2 المفروض يطبع لي 24. فخلينا نجرب نكتب هذا البروجرام. اول شيء راح ناخذ هذا النمبر نقول له اس اوت انتر اني نمبر، راح ناخذه بالسكانر إن نعرف متغير إن يكون انتجر نسميه num equal in dot next int. طيب الاشي اللي ممكن انت تلاحظه انه انا راح يكون في عندي لوب. هاي اللوب اما انها تمشي ascending من الصغير للكبير او تمشي descending من الكبير للصغير. فانا المفروض اعرف لوب معينة. هاي اللوب راح تبلش من عند الواحد لأقل من أو يساوي النمبر اللي بدي أدخله. يعني في حال إحنا هون دخلنا إنه قيمة النمبر 5، هاي اللوب راح تلف 1 2 3 4 5. طيب ممكن إنك تشوف السوليوشن بالعكس، يعني القيمة الابتدائية تكون قيمة النمبر ونقول له ضلك لف طالما قيمة الكاونت أكبر من أو تساوي الواحد، ونعمل الكاونتر ماينس ماينس. فأنت ممكن تشوف الحل في هاي الطريقة أو في هاي الطريقة، لكن المهم إنه الفور لوب إذا دخلت أنا 5 راح تلف 5 مرات، سواء كانت تلف اللوب ascending أو descending. طيب خلينا نخلي الأمور more readable ونتركها على نفس هاي الصيغة على أساس نقدر نتبع زي ما اتبعنا قبل شوي. طيب أكيد زي ما قبل شوي كنا بناخذ السم وبدنا متغير، فراح يلزمنا متغير آخر على أساس ناخذ حاصل ضرب الفاكتوريال. فراح أروح أعرف متغير، هذا المتغير بدنا نسميه f، وأكيد راح ياخذ initial value. هل راح نعطيه 0 ولا راح نعطيه 1؟ بالضبط راح نعطيه 1. ليش؟ لأنه متفقين الزيرو محايد الجمعي، أما الواحد هو المحايد الضربي. فبكل بساطة راح نقول له جوا الفور إنه الf تساوي قيمة الf الحالية مضروبة بالقيمة اللي بتضلها تتغير، اللي بتكون مثلا 5 بعدين 4 بعدين 3 بعدين 2 بعدين 1. أنهي هاي القيمة اللي بتضلها تتغير؟ بالضبط هي قيمة الكاونت بالإضافة لسيميكولون. نتبع على فرض اليوزر دخل 5 راح يحط الخمسة داخل الكاونت. هل الخمسة أكبر من أو تساوي الواحد؟ أكبر من أو تساوي الواحد. معناته شو تعمل؟ امسك قيمة الفاكت واللي هي بواحد زي ما احنا حكينا واضربها بقيمة الآي. طب كم قيمة الآي؟ قيمة الآي بأول لفة احنا اعتبرنا انها 5، معناته 5 بواحد كم راح يعطي؟ راح يعطي 5. هذا بالنسبه للفه الاولى. نقصت قيمه الاي لتصير بكم؟ لتصير ب4. فبسال هل الاربعه اكبر من او تساوي 1؟ بالفعل اكبر من او تساوي 1. معناته شو راح تعمل؟ امسك قيمه الاف اللي هي كم حاليا؟ اللي هي 5. 5 ضرب 4 كم راح يعطيني؟ راح يعطيني 20. وباللفه الثانيه راح يضرب ال20 ب3 لتصير 60، بعدين 60 ب2 120، بعدين اخر شيء راح يضربهم بواحد. طيب اخر شيء خلينا نقول اس اوت، نقول له انه الفاكتوريال يساوي قيمة الأف. نعمل ران ونشوف. حكى لي دخل نمبر، دخل له نفس الشيء 5. حكى لي انه الفاكتور اللي لها 120. وممكن للناس الذكيه ممكن تحكي لك طب ما هو اصلا احنا الواحد ضربنا فيه او ما ضربنا، ليش نخلي الفور لوب تلف كمان واحده وتاخذ وقت بزياده؟ ممكن انه يختصر هذا الكلام ليحط انه طالما انه الاي اكبر من الواحد ويعمل ران، واذا دخلنا 5 راح تعطيك 120. طيب دخل 6 راح يعطيك 720. خلينا نروح للسؤال اللي بعده. في هذا السؤال راح نكتب بروجرام. هذا البروجرام راح يدخل 10 ارقام صحيحات من اليوزر، وبعد هيك راح يروح يطبع مجموع الايفن ومجموع الاود. يعني في حال دخلنا 10 ارقام، هاي الارقام بدي اعمل تشيك كل رقم برقمه، اشوف اذا انه ايفن اخذ مجموعه بمتغير اسمه سم للايفن على سبيل المثال، واذا انهم اود اخذ مجموعهم بمتغير اخر اسميه مثلا سم اود، وبعدها اطبع مجموع الايفن ومجموع الاود. كيف بدنا نكتب هذا السؤال؟ اللي احنا متفقين عليه انه لازمنا نمبر. هذا النمبر اللي راح اليوزر يدخله داخل اللوب. كوننا بنتكلم عن سم، لكن سم مش لكل الارقام، لا بدنا نقسمهم سم للايفن وسم للاود. فبلزمني متغيرين، سم خاص للايفن ومتغير سم اخر خاص بالاود، واكيد كل واحد منهم
كونه بنعمل عليه عملية جمع لازم ياخذ initial value بزيرو. طيب لكم رقم؟ 10 أرقام. شو رأيك نحل هذا السؤال باستخدام الوايل؟ نقول له وايل طالما إنه الآي أقل من 10 ونروح نعرف الكاونتر اللي اسمه آي ونعطيه initial value بزيرو، كونه حاكين آي أقل من العشرة. لو بدك تحكي أقل من أو يساوي بدك تعطي الآي initial value بواحد. طيب شو راح نقول لليوزر؟ راح نقول له s out enter integer number، وراح ناخذ هذا النمبر نقول له num يساوي in دوت next int، وبعد هيك راح اعمل التشيك قبل ما اجمع على الايفن او على السم. كلنا بنعرف اذا عملنا تشيك وقلنا انه الرقم اللي دخلناه باقي قسمته على الاثنين كانت ايكوال بزيرو، معناته في هاي الحاله هذا النمبر ايفن. شو راح نعمل؟ راح نقول له sum خاص بالايفن بلس ايكوال هذا النم. طيب else فيش داعي نكتب له else if، خلص else هو عارف انه غير ذلك راح يكون الرقم odd، معناته راح نقول sum odd بلس ايكوال النم. خلص خلصنا هيك البرنامج. شو ضايل علينا؟ ضايل علينا نطبعهم. نقول له s out مثلا even وقيمة الايفن، خلينا نكون مفهومين اكثر نقول له the sum of even numbers، ونفس المسج راح يكون للاود. وخلينا قبل ما نعمل ران نروح شو نعمل على اساس ما نفوت بالانفينيت لوب، اكيد نعمل انكريمنت لقيمة الاي. طبعا هون انا لازم احكي له sum odd ونعمل ران، ندخل له اي 10 ارقام عشوائيات، اعطاني مجموع الايفن ومجموع الاود. خلينا نروح للسؤال اللي بعده. السؤال اللي بدنا ناخده حاليا هو نفس السؤال تقريبا اللي اخذناه حاليا، لكن باختلاف كلمة بسيطة، انه انا بدل ما بدي السم لا بدي النمبر الخاص بالايفن والاود نمبرز. ايش يعني؟ يعني بدي تحكي لي في حال انت دخلت 10 ارقام 3 منهم كانوا ايفن و7 منهم كانوا اود، بدي اياك تطبع لي 3 و7. في حال كانوا 4 اود و6 ايفن بدي اياك تطبع لي 6 ايفن، وانه في عندي 4 اود، وهكذا. نفس البروجرام، لكن شو ممكن نعدل عليه؟ اللي ممكن نعدل عليه بدل ما كنا نجمع الرقم لا بدنا نعمل ايفن بلس بلس واود بلس بلس، لكن بدل ما اسمهم ايفن خلينا نسميهم count even count odd، ونعدلهم هون كمان وبالبرنت ونقول the number of even numbers the number of odd numbers. نعمل ران. خلينا مثلا ندخل 3 اعداد زوجية وباقي الاعداد تكون فردية. حكى لي انه انت ادخلت 3 ارقام even و7 ارقام odd، وبهيك بنكون حلينا السؤال. خلينا نشوف اللي بعده. في هذا السؤال رح نتعلم كيف نتعامل مع سيريز معينة في حال كانت عندي هاي السلسلة، وحكى لي بده برنامج ليحسب مجموع هاي السيريز أو هاي السلسلة كيف ممكن نتعامل معها. لاحظ أي سيريز بتجيك رح تكون ماشية على قاعدة معينة، أنا رح أحاول أفهم هاي القاعدة أو أفهم العلاقة اللي ماشي فيها هاي القاعدة، بعد هيك بكل سهولة ممكن إني أكتب الكود. خلينا نستنتج العلاقات المتشابهة. هون لو تلاحظ بحكي لي 1 زائد، بعدين 1 تقسيم 2 زائد 1 تقسيم 3 زائد 1 تقسيم 4 5 والى اخره لعند الان. فهون لو فكرنا شوي شو فهمنا من هاي السلسله البسيطه، انه راح تتوقف عند ان من الاعداد. ايش يعني ان؟ يعني راح يكون في عندي متغير، هذا المتغير مثلا اسمه ان، وداخله راح يكون في قيمه معينه. مثلا اذا كانت داخله قيمه 10 معناته انه هاي السلسله راح تضلها ماشيه لغايه وين؟ لغايه الان واللي هو ال10. كانت قيمه الان 7 معناته راح تضلها ماشيه لوين؟ لغايه ال7، وهكذا. معناته اول شيء متفقين عليه اللي هو الان. طيب هاي الواحد من وين ممكن اجت؟ انا شايف انه 1 تقسيم 2 بعدين 1 تقسيم 3 4 5 الى اخره. طب هاي الواحد من وين اجت؟ اجت من 1 تقسيم 1 فاعطتني 1. معناته راح يكون في عندي رقم ثابت واللي هو 1 1 1، وفي عندي الرقم المقسوم عليه هو عباره عن الرقم المتغير. بشو بتذكرك هاي الارقام بالضبط؟ راح تذكرك انه في عندنا لوب وراح يكون في عندي قيمه كاونتر معين، هذا الكاونتر راح يكون باول لفه بواحد بعدين يزيد يصير 2 3 الى اخره. يعني بكل بساطه راح يكون في فور بتبلش من وين؟ من عند الصفر؟ لا راح تبلش من عند الواحد. الاقل من او يساوي كم؟ اقل من او يساوي الان، لانه احنا ما بنعرف قيمه الان كم، ممكن تكون 10 ممكن تكون 7، ما بنعرف شو اليوزر راح يدخلها، لانه السؤال بحكي لي انه قيمه الان راح تكون عن طريق اليوزر. طيب على فرض انه احنا اخذنا القيمه من اليوزر، حكينا له in دوت next int واليوزر دخل القيمه بغض النظر عن هاي القيمه، على فرض 6. وثاني شيء احنا متفقين عليه انه راح يكون في عندي رقم واحد ثابت، لانه حكينا 1 تقسيم 1 اعطاني 1 1 تقسيم 2 1 تقسيم 3، لكن 1 على كم؟ راح يكون 1 على قيمة الكاونتر، لانه الكاونتر باللفة الأولى راح يكون 1 مش هيك؟ فراح يحقق لي هذا الجزء، بعدين الكاونتر في اللفة الثانية راح يصير 2، فزي كأني بقول 1 تقسيم 2 وهكذا. طيب هاي العملية لاحظ بين كل رقمين مقسومين على بعض في عندي علامة الزائد معناته أنا بحاجة لمتغير على أساس يأخذ السم الخاص بعملية القسمة، وكوننا نتحدث عن قسمة خلينا نخلي هذا المتغير من نوع فلوت ونسميه سم، وكوننا بدنا نجمع أكيد المحايد الجمعي 0، وبكل بساطة بس نقول له إنه السم بلس إيكوال
هاي المعادلة بالإضافة للسيميكولون. وبالأخير أكيد بدي أطبع قيمة السم. ويعطيك العافية. دائما أهم إشي بالسيريز إنك تطلع علاقة، إذا ما قدرت تطلع علاقة ما راح تعرف تحل السؤال. طيب بدك نعمل ران؟ خلينا نعمل ران. مثلا بدنا ندخل 6 زي ما اتفقنا. لاحظ الجواب طلع معي 1. طيب ليش 1؟ في شي غلط صح؟ لو تركز في عملية القسمة احنا ايش عملنا؟ قسمنا رقم صحيح على رقم برضه صحيح، يعني الواحد عبارة عن انتجر وقيمة الاي برضه عبارة عن انتجر، فالناتج راح يكون انتجر، لكن احنا في القسمة في عنا كسور، فالمفروض اعمل كاستنج لواحد منهم، يا الاي يا اما الواحد. يعني لو حكينا 1.0 راح يفهم انه هذا الرقم عبارة عن floating point numbers، فراح يعطيني الناتج لهدول التو variable بكسور. اذا بتتذكر في الاساسيات حكينا انه قيمة float مع قيمة integer راح تعطيني float، دائما راح يعطيني الداتا تايب الاكبر، حكيناها في الاساسيات. في هاي الحالة نعمل رن جديد وندخل له برضه 6. لاحظ الناتج اختلف واعطاني اياه بالكسور. اخر سؤال ما راح نضيع عليه وقت، جبت الكود مباشره. في حال طلب منك انك تكتب برنامج يجيب الافرج ل10 علامات او ل10 درجات، اتوقع انت صرت عارف انه قاعده اي افرج هي عباره عن مجموع الاعداد على عددها. فانا عرفت متغير، هذا المتغير ممكن يكون مارك، ممكن يكون جريد، على اساس ناخذ منه الدرجه او العلامه من اليوزر. واكيد بدي متغير اخر سميته سم على اساس يجيب لي مجموع هاي العلامات. وبلشت فور لوب بلش من عند الواحد لاقل من 10 على اساس اني بدي اجيب 10 علامات او درجات، وحكيت له مسج بسيط بدي اياك مثلا تدخل العلامه رقم كذا بقيمه الاي، قيمه الاي 1 2، دخل العلامه الاولى الثانيه الى اخره، واخذنا هاي العلامه من اليوزر. بعد هيك جمعناها للسم. اما الحركه اللي زياده اللي عملناها ان قلنا له قيمه السم مقسوما على العشرة اللي هم عدد الماركس او الجريد. طبعا في ناس بتحب تعرف متغير ثالث تسميه مثلا AVG وتخليه يساوي السم على الكاونت اللي هو 10، وبعد هيك تطبعه. لكن احنا دائما بنفكر انه في كيسز احنا مش بحاجه لنعرف فيها variables، فما بنعرفها وبناخذ اكسترا سبيس. طبعا الامثله لاي انسان ما حل بايده قبل هيك ممكن نشوف انه الموضوع شوي صعب، لكن هذا شيء طبيعي. امسك مثال مثال وطبقهم وراح تشوف ان شاء الله انه الامور اسهل واسهل. واي امثله اضافيه ان شاء الله بالفيديوهات الجاي راح ناخذها. الله يعطيكم العافيه، نشوفكم بالفيديو الجاي. السلام عليكم.